مسو. لك وينك يا زلمه؟ لا اشبك يا زلمه، ليه عم تزمر؟ مالك شايف الدنيا شوب؟ صار بدي اروح على البحر. على البحر؟ ليش انت بتعرف تسبح؟ لك يا زلمه البحر خلق لي، ولك انا اكبر سبيح بسوريا. معناته اطلع نروح على البحر. بدي اقوم انزل اشوف هي وصلنا البحر. انزل رايح البس لبسي واجيك. لك ديتا مسو وينك لنسبح؟ جيتك عبد الله. نعم، شو هاد؟ لك انا ملك السباحه انا.